السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الاحوال ديالكم مزيانه؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن ظروف ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، هذا فيديو جديد ونهار جديد البنات. ما تنسونيش اخوتي من like و partage لك الفيديو كيستحق اللي يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة، وشكرا لكم بزاف اخوتي. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم اخوتي غادي نشارك معكم واحد الطرطه اللي كتجي خطيرة ورائعة وكتذوب في الفم البنات، وكتجي الطرطه ايطاليانيه لا في الشكل ولا في المذاق البنات، كتجي خطيرة ورائعة. ان شاء الله كتبعوا معايا بداو هكا الفيديو من الاول وتبعوا معايا حتى الاخير باش ان شاء الله كتخرجوا بشي نتيجة ولا اللي خدتكم عليا. وشكرا لكم بزاف البنات، وخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. باش ندوز هكا ان شاء الله نشوفوا هكا المقادير وطريقه التحضير. سامحوا لي البنات بزاف على الهضرة كتلف ليا والله العظيم. صافي البنات، هنا عندي هنا جوج بيضات يكونوا ضروري في حرارة المطبخ، نتوما عارفين مع البرد ضروري ديروهم هكا في حرارة المطبخ. واحد جوج بيضات وقريصه ديال المليحه كما شفتوا معايا. غادي نضربها مكعب نضرب اليدوي، ضروري نضرب هاد البيض هذا مزيان. غادي ندير واحد الشاشيه ديال الفاني البنات. يمكن لكم كديروا حكه حمضه ولا فاني، كنبقى لكم الاختيار. نص كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، كلشي 3 المعالق البنات ديال الزيت. وغادي ندير الزبدة. صافي البنات، انا عندي هاد الزبدة هادي ديال البواطه، غادي ندير هنا 3 المعالق ديال الزبدة. وغادي نضرب الخليط ديال الزبدة مزيان البنات هكا، استجلب ليا مع هاد البيض ومع هاد مع سنيده حتى تولي كما شفتوا معايا نضربها مزيان حتى نحس بها هكا دابت شوية. وغنبقى نضيف هكا الدقيق هكا بشوية بشوية. الدقيق راه عندي مغربل البنات هنايا، ضروري خصكم تغربلوه. صافي غادي نضرب هكا ما نحس هكا الخليط ديال بدا يتقل ليا شوية، غادي نحيدو. كنبقى نجمع هكا بشي باله ولا هكا بيديكم، يعني كيبقى يتقل هكا الخليط. صافي حيدو هذيك الباله. واحد الشاشيه ديال الخماره البنات. صافي حنا غادي نجمع هكا العجينة ديالي حتى كنحصل على العجينة ديالي تكون مجموعة، يعني بحال الشكل ديال les tartes ولا الحلوى كما شفتوا معايا. ها انتم العجينة راه مرتاحة ويعني وهي هذيك ما يكون ما قصحاش ما رطبش ما نعذبكمش. غادي نقطع واحد شوية البنات هكا من العجينة، غادي نديرو في المجمد واحد نص ساعة بحال هكاك تجمد ليا هكا العجينة ديالي. وهذيك اللي غادي نخليها انا غادي نديرها البنات هنا في هذا ال moule هذا. كلكم اي moule كديروا فيه غادي ندهنو هكا بالزبده ضروري باش ما يتلصق لياش، وغادي نرشو هكا بشوية ديال الدقيق. صافي البنات غادي نتركو هكا على جنب، وغادي ندوز هكا نقي معكم هاد جوج تفاحات. صافي هنا جوج تفاحات البنات راهم كافيين قاضي الغرض. صافي غادي نقيهم ونقشرهم وغادي نديرهم في اناء ولا مقلة باش غادي نشحرهم. غادي ندير الماء واحد شوية ديال الماء وشوية ديال السنيده. وصافي عا ما كيهبط ديك التفاح دغيا كيهبط البنات. التفاح نتوما عارفين هشيش دغيا كيهبط. صافي الطريقة راه ساهله البنات. هاد الطرطه هذه كتجيب التفاح وبالكريمه كتجي خطيرة البنات والله العظيم خطيرة. صافي غندير جوج معالق ديال السكر سنيده وغادي ندير هنايا الماء، شي نص كاس هكا ديال الماء. صافي عا باش ديك تشحر لي ديك التفاح. صافي غندوز هنا نصايب معكم الكريمة اللي غادي نديرها. هنا نص يطرو البنات ديال الحليب. Crème pâtissière هو غادي ندير هنايا 3 المعالق. 3 المعالق البنات. وغادي ندير هنا سنيده، سنيده على حسب الذوق البنات، يمكن لكم كديروا حلو ولا ديروه هكا ناقص، يبقى لكم الاختيار هكا بالحلاوه. صافي غادي نضربوه هكا مزيان يكون بارد، وغادي نرجعوه هكا على النار. العجينة ديالي البنات صافي من بعد ما ارتحت ليا هكا شوية غادي نقرصها هكا في هذا ال moule هذا، غادي نستمر هكا حتى ندورها على ال moule كامل، وغادي نطلعها مع الجناب باش ما نخوي الكريمة ديالي البنات هكا ما تهرقليش ولا نتوما كيمشوا معايا. ما تخافوش البنات عليها هكا زعما تقولوا تلصق، راه ما تلصقش، كتحل بسهولة البنات، وكتجي زعما هشيشه ورطبه. صافي البنات الكريمة ديالي بعد ما وجدت ديك التفاح حتى هو من بعد ما شحرته هكا مع ديك السكر السنيده ومع ديك الماء، ها نتوما البنات غادي ندير هكا مع الكريمة. صافي وغادي نجيب ال moule ديالي وغادي نخوي فيه العجينة. سمحوا لي بزاف البنات التليفون شوية نتوما عارفين معاك شوية تصور بالليل الاضاءة شوية ناقصه، سمحوا لي بزاف. صافي البنات غادي نخوي الكريمة ديالي، غادي نوزعها مزيان على هاد العجينة كما شفتوا معايا. صافي هذه من بعد ما جمدت ليا البنات، ها نتوما غادي نحكها في الحكاكه هذه الغليظة العجينة. صافي من بعد ما حكيت ديك العجينة البنات كلها غادي ندير عليها واحد شوية ديال اللوز effilé. يمكن لكم كديروا اي هكا مكسرات ولا لوز ولا اللي عندكم هكا في الدار البنات. صافي غندفعها هكا الفران وخليكم معايا تشوفوا الشكل النهائي. بعد ما طابت البنات ها نتوما شفتوا الشكل النهائي ديالها، راه حيدتها من ال moule بسهولة البنات، ما لاصقه ما حتى شي حاجة ولا في الشكل ولا في المذاق، جات خطيرة ومحمره ورائعة البنات. وداك الكريمة فيها جات يا سلام، والريحه ما نقولكمش البنات والله العظيم. كعجربوها ان شاء الله غادي ننجح معكم. انا ديما كندير هكا معكم الوصفات اللي ساهلين واقتصاديين ومتناول الجميع. راه عارفين حنا مع هاد الغاله الحمد لله والشكر لله البنات. الله نطلبوا من الله كي يرخصوا علينا وان شاء الله يرجع كلشي لمحله ان شاء الله، وكلشي يرخى وكلشي ان شاء الله يرخيو علينا هذا الغلا هذا. والله العظيم البنات الله يحسن العون، راه كلشي تقهر، الله يحسن العون للجميع يا ربي. الشيء اللي كان البنات هكا بغيت نشارك هكا كنبغي كنشارك معكم اقتصادي ومتناول للجميع. الله يحسن العون كما قلت لكم. كاين الدرويش و زعما في امكانو هكا يدير شي حاجة شي شهيوه لوليداتكم، فرحوهم باقل حاجة وشي حاجة اللي بسيطة البنات، وان شاء الله ازمة غادي تفوت ان شاء الله يا ربي. ولا يخطيكم عليا خوتي، عام نساونيش هكا من like و partage الا كان هكا الفيديو يعجبكم، باش والله العظيم ال like راه ما كنتخلصوش البنات وما كاين لا خلاص لا والو، باقي القنوات ديالنا صغار وان شاء الله بكم، وان شاء الله كنزيدو القدام. الا يخطيكم عليا عام ما نساونيش هكا من like باش الفيديو ديالي يشوفوه هكا الناس الاخرين. وشكرا لكم بزاف. هانتوما البنات كما كتشوفوا الشكل ديالها من الداخل جات معلكه ديك الكريمة فيها وجات خطيرة البنات، تيقوني هكا جربوها ان شاء الله غادي تنجح معاكم. وتهلاو لي فراسكم البنات حتى الفيديو ان شاء الله جديد، وبسلام عليكم، بوسه لكم كبيرة، الله يخليكم عليا.